مساء الخير يا شباب. النهاردة هنكمل على كل اللي اتعلمناه في فلاتر المرات اللي فاتت. النهاردة عايزين نعمل ابلكيشن زي ده. عندنا هنا تيم A وتيم B، وهنا في كاونتر بيعد البوينتس لكل واحد فيهم. في كذا بوتم هنا، كل بوتم منهم بيضيف عدد معين من البوينتس، والبوتم اللي تحت خالص ده بيرجع الرقم للصفر للاتنين. يعني المفروض ان لما نضيف يبقى بالشكل ده، نضيف رقم 2 3، ولما ندوس ريست يرجع تاني زي ده. اوكي، فبحسب الحاجات اللي احنا اتعلمناها المرات اللي فاتت، هو الديزاين مش جديد، احنا بس هنطبق على كل اللي اتعلمناه. في بس نقط جديدة، بس غير كده كله بسيط يعني. واضح ان هنا كل الايتمز تحت بعض، فده معناه ان ده كولوم. وهنا جنبه كولوم تاني مرصوص فيه برضه حاجات تحت بعض، مادام هما جنب بعض يبقى رو. الرو ده برضو مفيهوش بس الكولوم ده والكولوم ده، لا في خط هنا برضو في النص، فده محتاجين نعرف هنعمله ازاي، دي حاجة برضو جديدة. في فوق زي ما احنا شايفين الكلمة المكتوبة فوق وحواليها او تحتها خلفية بلون اورنج، دي برضو معرفناش نعملها ازاي. والبوتوم اللي تحت ده واضح ان هو تحت كل اللي اتكلمنا فيه، فاي حاجة تحت بعض اسمها كولوم، فواضح ان في كذا كولوم جوه كذا رو، فيعني هو الموضوع هيبقى بسيط، ما تقلقوش. خلينا نبدأ من الأول خالص. أنا عندي هنا البروجكت العادي اللي احنا شغالين عليه، ما فيهوش بس غير صفحة بيضة سكافولد. واحنا برضو محتاجين نعرف ازاي نشيل العلامة اللي على الجنب دي، اللي هي العلامة اللي بتبين ان الابليكيشن ده تحت الانشاء حاليا، هو متعملوش ريليز او خلاص الابليكيشن ده احنا لسه بنطور فيه يعني. فبنشيلها عن طريق الماتيريال اب. نيجي هنا بنكتب debug، هنلاقي debug show checked mode banner، هنختارها. هي العادي ان هي بتكون هي بتاخد بول، اولا بتاخد بول يعني true false، هي بتاخد في العادي true، فاحنا نخليها false. هنعمل save، هنلاقي انها اختفت. اوكي، وهيبقى قدامنا دلوقتي حل من حلين، ان احنا يا اما نخلي السكافولد دي في سكرين، يعني في فايل تاني لوحدها، بما ان هي بداية سكرين جديدة، ومثلا نسميها هوم سكرين، ونيجي هنا نكتب هوم سكرين ونروح نكتب في فايل تاني زي ما عملنا المرات اللي فاتت، او ان احنا نكتب في المين اب عادي. فخلينا المرة دي نكتب في المين اب، بس احنا عارفين ان احنا المفروض نقسم. حتى لو عندي سكرين واحدة هعملها كلاس هسميه هوم سكرين، وهخليه ويدجت عن طريق ان هو اكستند ستيتلس ويدجت او ستيتفول، على حسب الفرق ما بينهم اللي هنعرفه النهارده، ونخليه في فايل تاني لوحده على حسب ان احنا يعني تحسبا، يعني لو حبينا ان احنا نعمل سكرين تانية يبقى عندنا اوريدي السكرين الاولى اتقسمت عن الاب نفسه. وهنا لو تلاحظوا احنا مسمينه ماي اب، لو ده الابليكيشن نفسه. فلو حبينا ان احنا نغير السكرين دي او كده، احنا المفروض نكون فاصلين من اول سكافولد بنخليه في فايل تاني، بس احنا المرة دي هنعمل سكرين واحدة، هنكتبها كلها في نفس المكان عادي. جوه السكافولد اول حاجة ممكن نحاول ان احنا نعمل الجزئية دي. احنا عارفين ان السكافولد بياخد اتريبيوت اسمه body، ده اللي بكتب فيه كل حاجة. طب انا مش عايزة اكتب في البادي ده هو المكان ده كل ده body، لكن انا عايزة اكتب في الجزئية اللي فوق دي. الجزئية اللي فوق دي اسمها، لان مسح البادي خالص، اسمها اب بار، لا اتريبيوت بالاسم ده. والمفروض ان هو بياخد برضو كلاس اسمه اب بار، نفس الاسم بالظبط مفيش فرق. خلينا دلوقتي نعمل سيف ونشوف ايه اللي هيحصل. هو في versions في فلاتر، هو في تغيير، لاحظنا ان في تغيير في versions في فلاتر. المفروض ان هي كانت هتظهر اب بار شبه اللي عندنا ده في الصورة، بس هيبقى لونه ازرق، بس هو في اخر فيرجن خلوه يبان ابيض، فهو مش باين اي حاجة دلوقتي. بس في فرق حصل اكيد انتوا خدتوا بالكم منه. خلينا نغير اللون عشان نشوف ايه الفرق. لو جينا جوه الاب بار دورنا مثلا على كلمة color، هنلاقي كذا نوع من الكالرز. فخلينا نجرب background color، ممكن تجربوا الباقي برضو. وهنكتب colors دوت orange مثلا، نعمل سيف، هنلاقي ان هو ظهر باللون الاورنج. فبقى عندي الجزئيه اللي فوق دي اقدر ان انا اكتب فيها مثلا عنوان الابليكيشن، الاسم بتاعه او كده. خلينا ننزل تحت وندور على حاجه بمعنى عنوان، فنكتب تايتل.
هنلاقي فيه كذا حاجة. نجرب تايتل لوحدها ونبص نشوف هي بتاخد ايه. لو وقفنا عليها هنلاقي ان هي بتاخد ويدجت. ويدجت دي معناها ان هي مش شرط نكتب هنا كلمة، مش شرط نكتب بوينتس كاونتر، لا احنا ممكن نحط ايكون، نحط صورة، ممكن نحط اي ويدجت حرفيا. اي حاجة في فلاتر هي ويدجت، فاحنا نقدر نحط اي حاجة. بس احنا هنا عايزين نحط تكست، فهنكتب تكست. مش هنكتب كده خلاص، لا لازم نحط جوه ويدجت اسمها تكست اللي اتعلمناها، لان تايتل بتاخد ويدجت على طول، مش بتاخد التكست نفسه. لان ممكن احط color، ممكن قصدي مش color، او ممكن احط ايكون، ممكن احط اي حاجة تانية. جوه التكست هكتب points counter. خلينا نعمل سيف. ظهرت لي، بس هي هنا باللون الابيض ومعمل لها بولد. فخلينا نعمل ده في الستايلينج. هكتب ستايل، تكست ستايل. دي تقريبا اكتر حاجة بنكتبها، اكتر اتريبيوت بنكتبه هو الستايل اللي بياخد تكست ستايل. هنا نختار الكالر، يكون colors dot white، ونعمل كوما. ندور على اتريبيوت الفونت ويت اللي هيخليه بولد، هيخلي خط تقيل. هلاقي ان هو هنا فونت ويت. هستنى اقتراحات تظهر وهختار بولد. ممكن دلوقتي اعمل فورمات، فهيظهر لي بالشكل ده. فورمات زي ما قلنا، لو دوسنا كليك يمين في اي مكان لقينا في حاجه اسمها فورمات دوكيمنت. بشوف هي بتاخد ايه، بضغط عليه من الكيبورد علشان يرتب لي الكود بالشكل ده. وضروري اكون حاطه كوما بعد كل حاجه عشان يرتب لي الكود. اوكي، فاعتقد كده الشكل بقى قريب شويه. هو تقريبا ما كانش بولد، بس مش مشكله، خلينا نسيبه كده. تمام. تاني حاجه هننزل بقى في البادي. هنيجي عند الاب بار اهو، القفله بتاعت الاب بار اهي، تحتها على طول نروح كاتبين بادي. احنا كده اللي عملناه جوه السكافولد، جوه السكرين البيضاء، حطينا اب بار، ودلوقتي هنبدا نحط البادي بتاعه ايه اللي جوه. فواضح ان هنا في حاجات يعني تحت بعض وجنب بعض، مش عارفين نبدا منين. ممكن نبدا من اي مكان، بعد كده نبقى نشوف هنعمل راب او نكتب حاجه جوه الويدجت دي، مش هتفرق. خلينا نبدا من الزيرو. الزيرو ده رقم كبير وواضح جدا في الشاشه. خلينا نبدا. واضح ان هو تكست، فاحنا هنكتب الويدجت اللي اسمها تكست وهنحط فيها زيرو. وخلينا نعمل سيف. نلاقي انه ظهر بس بخط صغير جدا. فانا هاخد الستايل من هنا، كوبي بيست، اسهل بكتير. وهمسح الكلر عشان احنا عايزينه اسود زي ما هو. هنسيبه بولد، نعمل فورمات. هنلاقيه بس اللي حصل ان هو بقى بولد. عايزين نغير الفونت سايز، فهننزل سطر، ندور على فونت سايز. فونت سايز بياخد رقم، ممكن نجرب نديه مثلا 100، نشوف الرقم ده هيبقى كبير ولا صغير. اوكي، يعني محتاجين نكبره شويه، ممكن نخليه 200 ونلغي البولد لان هو ما كانش بولد واضح. اوكي، اعتقد هو كده تمام. كده تمام، اظن نفس الحجم. ف احنا ممكن بقى نعمل الشكل ده ونرجع ان احنا ناخد كوبي بيست ونحطه في الشكل التاني. فخلينا نكمل. واضح ان قبل الزيرو ده في قبلها تكست تاني مكتوب عليه تيم A. فانا عشان احط كذا حاجه مش حاجه واحده، فالبادي بتاخد حاجه واحده، فلازم اديها مثلا كولوم عشان يفصل حاجه تحت بعض وهم تحت بعض. فانا هاجي عند التكست دي وهعمل ريفاكتور. برضو لو ناسين كليك يمين هلاقي ريفاكتور، بشوف مكتوب ايه هنا ايه وهعمله من الكيبورد على طول. هعمل ريفاكتور، يظهر لي راب بكذا حاجة. هنختار راب ويز كولوم. فدلوقتي هو خلالي ان في كولوم اوريدي، في عمود مرصوص فيه شوية حاجات من ضمنهم التكست دي. طب انا بقى عايزة قبل التكست دي يبقى في تكست تانية. خلينا ناخد التكست كلها كوبي ونحطها بيست قبل الزيرو، لان واضح ان التيم ايه مكتوب قبل ما زيرو تتكتب. اوكي، ونغير بس المكتوب هنا، نكتب تيم ايه ونصغر الخط شوية، خليه مثلا 100، ونعمل سيف ونشوف ايه اللي هيحصل. اوكي، كبير جدا، خلينا نجرب 50.
اوكي اعتقد كده معقول، بس المسافات طبعا مش احسن حاجة، بس تمام. تحت التكست ده شوف ايه اللي موجود تحت تاني ونكمل. فيه 3 elevated bottom. عرفت منين ان هو elevated مش اي نوع bottom تاني؟ لانه واضح ان هو معمول له لون معين وكده وسايز معين، فهو elevated في الغالب بيكون كده. فخلينا نكتب elevated bottom. اوكي هلاقيه حط لي on breast و child. on breast خلينا نحط هنا زي ما عرفنا anonymous function فاضية، مش هنحط فيها اللي هيحصل دلوقتي. المرة اللي فاتت احنا جينا هنا جوه الكيرلي براكتس وكتبنا كود هيودينا لصفحة جديدة. المرة دي الكود اللي هنكتبه هيخلينا هنغير الشكل الموجود هنا، بدل ما هو هيبقى 0 لا هيبقى 1 أو 2 أو 3 أو كده. فواضح ان الكود هنا هيختلف، فخلينا نسيبها فاضية دلوقتي، ان هو لو دوست على الزرار مش هيحصل حاجة. وخلينا بس نكتب التشايلد هيكون ايه؟ هيكون واضح ان هو تكست. ايه الحاجة اللي محطوطة جوه الزرار؟ تكست. فخلينا نمسح كلمة تشايلد ونكتب تكست ونكتب جواه add 1 point ونعمل save. اوكي هلاقي ان ظهر لي هنا bottom مكتوب فيه فعلا اللي انا قلت له يكتبه، بس واضح ان الستايلينج مختلف خالص. فخلينا نغير الاول اللون بتاع التكست ونبقى نشوف هنغير اللون بتاع الزرار نفسه ازاي. text style colors dot black. نعمل save format. اوكي غير لي اللون. دلوقتي خلينا نشوف ازاي ممكن نغير اللون بتاع البوتوم نفسه. نطلع من التشايلد هنا اخده تكست، فواضح انها خلصت هنا اهو، هتلاقيه كاتب لي هنا تكست. ننزل تحتها عشان ما نتلخبطش بس من كتر الاقواس. هننزل تحتها وهندور جوه اهو جوه الاليفيتد بوتوم عن حاجه اسمها كلر مثلا، مش هنلاقي. فممكن ندور على كلمه ستايل مثلا، ممكن يكون في اتريبيوت اسمه ستايل، واضح ان فيه فعلا. تمام واضح ان ده اللي هيخلينا نقدر نغير الستايلينج بتاع البوتوم. لو وقفنا عليه هنلاقيه بياخد بوتوم ستايل، بس هو يعني بياخد حاجة مختلفة المرة دي، يعني دي من المرات القليلة اللي هنكتب فيها حاجة مختلفة عن اللي ظاهر هنا. احنا هنكتب اسم البوتوم تاني هو اللي هو elevated bottom. خلينا ناخد كوبي وبعد كده هندوس دوت وهنختار style from. تمام المفروض ان الكود ده هو اللي هيخلينا نعمل ستايلينج للبوتوم بتاعنا. خلينا نفتح الاقواس ونعمل كنترول مسطرة ونشوف ايه اللي موجود جوه. هنلاقي في حاجات كتير، واضح ان هي كلها هتساعدنا. لو جربنا ندور على color مثلا هنلاقي هنا في مثلا background color، اظن دي اللي هنكون محتاجينها. خلينا نكتب اللون colors dot orange. طبعا في كذا طريقة ان احنا نختار الالوان غير الطريقة دي، المفروض ان كان تاسك علينا ندور ونعرف ايه هي الطرق التانية. لو عملنا سيف هنلاقي اللون بقى orange فعلا. طيب دلوقتي احنا محتاجين نغير الشكل، ممكن ده نلاقيه في حاجة اسمها shape مثلا. احنا دلوقتي منعرفش برضو shape بتاخد ايه، فلو وقفنا عليها نلاقيها بتاخد outline border وظهر لي برضو كام حاجة، فممكن برضو استعين بيهم. في circle border، واضح ان ده اللي هي عليه حاليا. محتاجين ندور على حاجة تخليه مربع، فممكن يكون linear border ده. خلينا نجربه نعمل save، فهو خلاه مربع فعلا. اوكي واضح ان برضو لو احنا عايزينه مربع بحواف داخلية مختلفة او كده، واضح ان في جواه برضو حاجات بتخلينا ان احنا نعدل على البوردر ده. تمام بس احنا مش محتاجين نعدل، فهو كده تمام. محتاجين بس نكبر الحجم شوية، يعني اعتقد هو محتاج يكبر او محتاج يكبر كتير. فممكن ندور على مثلا سايز، هلاقي فيه كذا حاجة. ممكن نجرب فيكس سايز، هلاقي ظهر لي كذا برضو حاجة. square from width، طبعا انا مش فاهمة اي حاجة من دي طبيعي، فممكن نجرب اول واحدة ونشوف. واضح ان هو سايز دي بتخليني اديله width و height، فغالبا ممتاز يعني ده اللي احنا عايزينه. ونجرب مثلا 100 ونجرب يكون الويت الهايت قصدي 50.
طيب محتاجين ان احنا نكبر شوية. احنا دلوقتي بس بنجرب، بعد كده الباقي هيبقى سهل ان احنا هنكرر اللي احنا عملناه. ممكن نخلي 75 مثلا. اظن كده يعني معقول، بس طبعا التكست محتاج يكبر. ونروح عند التكست وهننزل تحت الكالر ونختار فونت سايز، خليها مثلا 50 ونشوف، غالبا هتطلع اكبر من الطبيعي جدا. خليها 32. اوكي. طيب احنا عامة بنقرب من الشكل. اوكي اظن كده حلو. ممكن نخليه بس بولد. اوكي اظن كده حلو. ممكن بس نخليه بولد. فونت ويت وبولد. سيف. تهيألي كده يعني كويس قوي. ممكن بقى ناخد البوتوم ده، elevated bottom اهو، elevated bottom، نقفله من هنا، ناخده كله كوبي عن طريق، مش هنعمل كده، عملنا كده هياخد لي الاسم بس كوبي، لا احنا عايزين ناخد الكود اللي احنا لسه ضامينه كله على بعضه ده، بنقفله من هنا من القسمة اللي هنا دي، ناخده كوبي من قبل السطر اللي بعديه على طول. السطر اللي بعديه هنا فيه قوس، لا من قبل القوس ده هياخده كوبي من هنا، وهعمل سطر جديد قبل القوس برضو، وهعمل بيست، نعمل سيف. احنا كل ده بنحط حاجات في الكولوم فهيظهروا كلهم تحت بعض. خلينا نقفله برضو ونحط واحد جديد ونعدل، نخلي هنا add 2 points، هنا 3 قصدي، نقفل ده، نفتح اللي في النص، هنا نخليها 2 ونعمل سيف. تمام. محتاجين بقى نظبط المسافات. ممكن نيجي قبل تيم A، قبل التكست اللي اسمه تيم A، نحط سايز بوكس يدي طول معين، هايت نجرب مثلا 50 بكسل. أظن كده معقول. تمام. بين تيم A والتكست أظن مش محتاجين مسافة، محتاجين بس مسافات بين البوتومز. نيجي هنا نعمل سايز بوكس، نديله هايت، نجرب برضو 50، لا أعتقد 50 هيبقى كتير، نجرب 20، يعني غالبا هو كويس، غالبا كويس. خلينا ناخده كوبي ونحط كمان قبل البوتوم الأخير، نعمل سيف. تمام. محتاجين بقى الشكل ده كله ناخده كوبي. أنهي شكل؟ اللي هو الكولوم كله، الكولوم أهو، محتاجين إن احنا ناخده كوبي ونحطه جنب الكولوم الأساسي. هنحطه جنبه ازاي؟ يبقى لازم يتعمل له راب رو، لازم يكون في رو اوريدي، والرو ده جواه 2 كولوم أو جواه أيا كان العناصر اللي جواه اللي هتترص على جنب بعض، يعني على المحور الأفقي. فمحتاجين الكولوم ده نعمل له راب with رو. تمام. هنا وهناخد بقى الكولوم ده هنقفله برضو، ناخده كوبي بالشكل اللي عرفناه، ناخده كوبي وننزل سطر ونحط تحت الكولوم اللي احنا لسه اخدينه كوبي، عشان يبقى عندنا 2 بس هما هنا مش هيظهروا تحت بعض، هيظهروا جنب بعض عشان احنا جوه رو. تمام. احنا جوه رو دلوقتي، فظهر لنا فعلا. خلينا نغير، خلي هنا تيم بي، ونيجي بين الكولوم والكولوم نحط سايز بوكس، بس المرة دي هياخد ويتس. ليه هياخد ويتس؟ لان احنا راصين الحاجة جنب بعض، فاحنا محتاجين عشان ندي مسافة ندي مسافة بالعرض، بالعرض يعني ويت. تمام. فويتس نجرب 50 ونعمل سيف. اظن كده كويس، بس احنا محتاجين نبعدهم عن الشاشة شوية،
ازاي بنبعدهم عن الشاشة؟ عن طريق البادنج، ان احنا نيجي كل ده نعمله بادنج. بس خلينا في الاخر في بس حاجة احنا نسيناها، الخط اللي في النص ده ما عملناهوش لسه، والزرار اللي تحت ده. الزرار اللي تحت ده هو تحت ايه بالظبط؟ هل تحت الكولوم اللي على الشمال، ولا تحت الكولوم اللي على اليمين، ولا تحت الاتنين؟ واضح ان هو تحت الرو كله، يعني الرو هو اللي حاطط الحاجات دي جنب بعض، واضح ان هو تحت الرو. يعني ايه تحت الرو؟ يعني في رو، في حاجه تحتيه، دام في حاجه تحتيه يبقى هما الاتنين موجودين جوه كولوم. تمام، مش عايزاكم تتلخبطوا. احنا عملنا حاجه بدأنا الاول من الصفر ده، لقينا ان في حاجات فوق وتحت، ورحت حطيناه في كولوم. تمام، الكولوم ده كله لما خلصنا لقينا ان هو محطوط جنبه حاجه، يبقى هما الاتنين محطوطين جوه رو. تمام، بعد كده لقينا الرو ده محطوط تحتيه حاجه، يبقى هو الرو والحاجه التانية دي موجوده جوه كولوم. تمام، فهنيجي عند الرو ده وهنعمل له راب with كولوم. فبقى عندنا كولوم بيرص الحاجات تحت بعض جواه رو كامل لسه عاملينه هو ده، وهيكون تحت الرو ده هيبقى فيه بوتوم شبه اللي احنا عاملينه بالظبط، بس مكتوب عليه ريست. فخلينا ناخده كوبي من اي مكان عشان ما نكتبوش من البداية، اهو elevated bottom. ناخده كوبي ونقفل الرو خالص، مش محتاجينه. وتحت الرو هنعمل بيست وهنكتب ريست. نعمل سيف ونشوف ايه اللي هيظهر. تمام، ظهر، بس واضح ان هو محتاج سايز بوكس. فبين الرو والاليفيتد بوتوم نكتب سايز بوكس. المرة دي هنديله هايت مش ويت، ان هما تحت بعض. هايت ممكن نديله مثلا 50. واضح ان احنا هنحتاج ان احنا نعدل في المسافات شوية. فظهر ان مفيش مكان في السكرين، فاحنا ممكن كنا بنحل المشكلة دي عن طريق ان احنا نخلي الحاجة تعمل لها سكرول، او ان احنا نحاول نظبط المسافات. فواضح ان احنا هنا مش هنعمل سكرول، مش هتبقى احسن حاجة. كان ممكن ان احنا نبدل الكولوم بليست فيو عشان يتعمل لها سكرول، بس لا، احنا عايزين كل حاجة تبقى في المسافة بتاعة الشاشة. فنيجي عند الرو ده، كان في مسافات هنا محطوطة في البداية، خلينا نقللها نخليها مثلا 20. احنا هنا بنعدل المسافة اللي فوق كلمة تيم A وتيم B. تمام، هو واضح ان احنا عدلنا في مسافة تانية، خلينا نرجعها 50. وهنيجي عند اول كولوم، هنعدل اول سايز بوكس فيه نخليه 30. اول كولوم اللي هو بتاع تيم A، فهيقل شوية. ممكن نحاول مثلا نخليه 25. نقفل الكولوم ده، نروح الكولوم اللي جنبه لان هم كلهم فروق، نخليه برضو 25. هنعمل سيف، نقفل الرو خالص عشان ما نتلخبطش. وهم يعني رجعوا فوق، بس واضح ان هي فارقة على حاجة بسيطة خالص. فنرجع ماشي نقلل، خليه 20. ونخلي الكولوم التاني 20. وعموما المسافات احنا مش هنفضل ان احنا ندقق فيها كتير، زي ما قلنا اليو اي يو اكس ديزاينر هو اللي بيحدد المسافات وبيحدد كل حاجة. فاحنا المفروض هنطبق على طول، مش هنفضل ان احنا نجس المسافة قد ايه. ممكن كمان نظبط اي مسافة تانية عشان ميبقاش بس البوتوم اللي في النهاية ده لازق كده. فممكن نيجي عند السايز بوكس ده ونخليه 30. السايز بوكس ده اللي قبل الفيتد بوتوم الاخير، فاعتقد كده تمام. فاضل لنا دلوقتي ان احنا نبعدهم شوية عن الشاشة. بنعمل ده بالبادنج. بنعمل بادنج لايه بالظبط؟ عايزين نعمل لكل حاجة، لا يعني الحاجة اللي موجود فيها كل اللي في السكرين دلوقتي. ايه اللي موجود فيه كل اللي في السكرين؟ هنلاقي ان هنا فككم من الاب بار خالص، احنا من اول البادي هنلاقي ان هو في كولوم محطوط فيه كل حاجة. خلاص، الكولوم ده انا هعمله راب ببادنج. تمام، وهديله، خلينا نديله سيمتريك يعني من اليمين ومن الشمال، او من فوق او من تحت، يعني نختار حاجة واحدة بس، مش كله. سيمتريك جواه هلاقي هوريزونتال يعني من اليمين والشمال، فيرتيكال يعني من فوق لتحت. فخلينا هوريزونتال. خلينا نجرب مثلا ندي بادنج 12 ونعمل سيف. تمام، يعني هو عدل لنا الموضوع شوية، بس محتاجين نقلل ان برضو احنا حاطين حاجات مساحتها كبيرة قوي. خليها 10. ماشي، هنخليه 9.
تمام كده كويس. كان ممكن نصغر الأحجام أصغر من كده بس تمام، خلينا نثبت على الشكل ده. ممكن ان احنا نقلل بس التكست بتاع الزيرو شوية، نخليه مثلا 175. ليه؟ علشان اكيد هو مش هيفضل رقم واحد على طول، ممكن نزود يوصل ل10 20، فمحتاجين مساحة تكون اقل شوية، ممكن نخليه 150. ومننساش نغيره في تيم بي كمان، في الكولوم ده خالص. الكولوم التاني تيم بي اهو، نخليه 150. تمام كده بقى كويس اوي بالغالب. فنقفل بقى الرو خالص، نقفل كل حاجة قدامنا من الأسهم دي. لو بصينا كده بصة سريعة على اللي احنا عملناه، هنلاقي ان احنا عملنا اب بار، غيرنا لونه، كتبنا فيه كلمة، خلينا الكلمة دي بالابيض والخط تقيل. بعد كده نزلنا في البادي كله معمول له بادنج ان هو هيبعد على الشاشة بمقدار كذا من اليمين والشمال. بعد كده في كولوم، الكولوم ده هو الشكل بتاعنا ده. الكولوم ده فيه بس رو، تمام، رو في حاجات مرصوصة جنب بعض معرفش هي ايه، وتحت الرو ده فيه زرار. تمام، طب نخش جوه الرو، هنلاقي ان الرو ده فيه 2 كولوم بينهم مسافات اللي هي سايز بوكس اهو. وكل كولوم من دول لو فتحناه هنلاقي ان هو برضو جواه بقى تكست وجواه بوتومز وكده، مش مهم. المهم ان احنا دلوقتي عملنا شكل يبان معقد، بس قدرنا ان احنا نوصل لنفس الشكل بالظبط، وفهمنا ممكن نبدأ منين. احنا ممكن نبص للسكرين ونركز ايه اللي جنب بعض وايه اللي تحت بعض ونبدأ نعمل كولوم جواه رو، بس ممكن نتلخبط. فخلينا نمسك حاجة واحدة بس، نبدأ من عندها اي حاجة فيهم عادي، وبعد كده هنبدأ ان احنا نوسع الدايرة بتاعتنا ونخلي فيه حاجات كتير قوي متركبة جوه بعض. تمام، فهنا بقى عندنا الزراير بتاعتنا دي، طبعا لو دوسنا عليها مش هتعمل اي حاجة، ان احنا ما خليناهاش تعمل حاجة. تمام، محتاجين بس نعمل ما بين تيم A وتيم B الخط اللي هنا ده. تمام، فهنروح جوه الرو بتاعنا في 2 كولوم سايز بوكس. تمام، فمثلا قبل السايز بوكس او بعديه، او هنحتاج في الغالب نشيله خالص وخلينا نعمل له كومنت ان هو كأنه مش موجود. تمام، وعرفنا ايه الكومنت. الكومنت سطر انا بكتبه لنفسي حرفيا، انا كاتبه كده لنفسي. ممكن اكتب اي حاجه، ممكن اكتب هنا مثلا هنا الكود بتاع كذا. تمام عادي، الابلكيشن مش هتأثر. احنا بنعمل كومنت الكود لو احنا عارفين ان احنا ممكن نرجع له تاني عشان ما نمسحوش خالص. تمام، فهاجي هنا هكتب vertical، فهاجي هنا اكتب vertical divider، ده اسم الخط ده عندنا. تمام، خلينا نعمل سيف ونشوف ايه اللي هيتغير. مفيش حاجة اتغيرت غير بس ان السايز بوكس اللي احنا كنا حاطينه اتشال، فهو قربهم تاني من بعض. مفيش حاجة ظهرت، فمحتاجين ان احنا بقى نخليه يظهر عن طريق مثلا احنا نديله color. تمام، ممكن نديله colors dot gray عشان هو لونه رصاصي. نعمل سيف، مفيش حاجة تظهر برضو. فممكن يكون عشان احنا مدنالهوش الثيكنس بتاعته، ان هو يعني المفروض يظهر على مساحة قد ايه، هل هو خط رفيع ولا ممكن يبقى تخين شوية، واحنا محتاجين نحدد ده. فنلاقي حاجة اسمها thickness، ممكن نجرب ندي مثلا 10. نعمل سيف. تمام، هو المفروض لحد هنا المفروض ان هو يظهر، بس ما ظهرش. فخلينا نشوف ايه السبب عن طريق ان احنا بنيجي هنا عند العلامة دي widget inspector، نستناه يحمل. بعد كده بنختار العلامة دي، بنشوف كل حاجة من الحاجات اللي احنا حطيناها على السكرين بتاعتنا اخدة مساحة قد ايه. فهنلاقي يعني التكست اخد مساحة قد ايه، البوتومز قد ايه، وهنلاقي في النص هنا في يعني في شريط كده واضح ان هو موجود، يعني في مستطيل هنا في النص. خلينا نشيل الفيرتيكال ديفايدر خالص، نعمل له كومنت هو كمان. مش هنعرف نعمل له كومنت على سطر واحد، في الكومنت اللي على كذا سطر بيبقى بالطريقة دي. قبل ما الويدجت تبدأ بنكتب ده، بعد ما الويدجت تبدأ بعد ما الويدجت تخلص بنكتب نفس الشكل بس بالعكس كده، كأن الكلام ده مش موجود. خلينا نعمل سيف.
لما عملنا سيف لو لاحظتوا هتلاقوا ان المستطيل اللي كان هنا ده اتشال، فده معناه ان هو كان موجود. احنا قبل ما نعمل الكومنت لو رجعنا ده كده عملنا سيف، واضح ان هو كان موجود، كان فيه مساحة هنا بس مش راضي يظهر، فعايزين نعرف ايه السبب. ده ممكن يكون سببه ان هو مش عارف يظهر فين بالظبط، يعني واضح ان هو المستطيل ده بدأ من اول خالص لحد تحت، وبعد كده هيضطر ان هو يقف علشان في رو هنا. فاحنا محتاجين عامة ان احنا نحط جوه سايز ذا بوكس اصلا عشان نديله مساحة معينة يتحط فيها. محتاجين نعمله راب with widget دي هنخليها size the box، وجوه السايز the box ده هنختار height مثلا نخليه ياخد 200 مثلا. فاحنا كده هنديله يعني طول هو المفروض يتعرض بيه، احنا بس اديناله السيكنس بتاعته ومش هتحدد هو المفروض يظهر فين. واضح ان هو ظهر هنا، فخلينا نشيل widget inspector عشان نعرف نظبط الحجم بتاعه. دوس هنا تمام فظهر، بس ظهر اولا عريض جدا، ثانيا قصير. خلينا نغير الهايت نخليه مثلا 350، يعني محتاجين ان احنا نطوله شوية كمان، وممكن نخليه 400. تمام احنا ممكن نخليه، ممكن نزود اكتر ونجرب نشوف 550 هتبقى ايه. اعتقد كده كويس. بس احنا محتاجين ان احنا نخلي بس السكنس بتاعته اقل بكتير من كده. خلينا نجرب خليها 5 مثلا. ممكن نجرب 1. تمام هو كده بقى اقرب حاجة للشكل اللي عندنا، بقى خفيف جدا. محتاجين بقى نظبط المسافات. ممكن السايز بوكس نخليه هنا 20 بدل ما كان 50، لان هو كان اخد مساحة بس فاضية. دلوقتي احنا حطينا معاهم الديفايدر ده اللي هو اسمه vertical divider، فخلينا قبل وبعد السايز بوكس اللي جواه الفيرتيكال ديفايدر او الخط بتاعنا نحط مسافات تبعدهم عن بعض. تمام هو يعني كويس، بس محتاجين نقلل شوية المسافات دي. نجرب يبقى 18. طيب احنا كده اعتقد كويس قوي، يعني قربنا اكتر حاجة للشكل اللي احنا عايزينه. هو طبعا في اختلافات في المسافات وكده، بس احنا عارفين نظبطها ازاي، فمش محتاجين احنا ندقق قوي عليها. محتاجين بس نعرف الحاجة الجديدة هو ازاي لما ادوس على البوتم ده الشكل اللي قدامي يتغير. تمام هو المفروض واضح كده من اللي احنا عاملينه في الكود بتاعنا. لو رجعنا للجزئية اللي فيها الصفر، اللي هي الصفر ده اصلا تكست، يعني حاجة ثابتة عمرها ما هتيجي تتغير هنا، عمرها ما هتبقى 1 مثلا. زي ما انا كاتبه صفر هيظهر صفر. تمام فانا عايزاه يتغير. تمام عايزه الصفر ده يتغير. ازاي ممكن يتغير؟ في عندنا حاجه بنفس الاسم اسمها متغير او variable، بنستخدمه لما بنبقى عايزين نخزن قيمه هتتغير بعدين. تمام فالمفروض اللي انا اعرضه هنا ده ما يكونش صفر ولا 1 ولا اي رقم تاني. المفروض ان انا اعرض variable بيتغير. تمام فخلينا نطلع فوق خالص ونيجي هنا نعمل variable هنا مثلا جوه الكلاس ونسميه team A مثلا. هو هيبقى رقم. تمام فهو int، هنديله اسم team A points، وهنديله القيمة ديفولت بتاعته 0. تمام هيعمل لنا ايرور هنا علشان كلمة const اللي بتتحط قبل الكونستراكتور بتاع الكلاس. احنا ما عرفنا يعني ايه const في دارت بس ما استخدمناهاش في فلاتر. فأي كلاس في العادة بعمله بلاقيه كاتب لي const هنا قبل الكونستراكتور. ده بيبقى بسبب ان الكلاس كله المفروض مفيهوش variables، مفيهوش حاجة تتغير، فهو ثابت، هو const. تمام بس بما ان احنا عملنا متغير هنا فهو واضح ان الكلاس ده فيه متغيرات، فمش هينفع يكون const. تمام لما استدعيه في مكان ما، يعني ما يبدأ لو حبيت استدعيه في مكان تاني بشكل عام الكلاس اللي انا عاملاه لو فيه variable
فانا مينفعش اروح استدعيه بره ان هو يبقى ثابت او كونست او حاجه مش هتتغير، لا هو في فاريبل، في حاجات هتتغير جواه. تمام، فانا الحل هنا ان انا هاجي عند الكونست وهشيلها. برضه هنستفيد اكتر في الكونست واحنا ماشيين، ان هي يعني هي اللي عامله لنا الايرور اللي باللون الازرق ده، وهنعرف ازاي نحله يعني. بس ده اللي محتاجين نعرفه حاليا، ان احنا لما نعمل فاريبل هنشيل الكونست من قبل الكونستراكتور. تمام. هنعمل برضو حاجه شبهها وهنخليها تيم بي بوينتس. تمام، وهنيجي هنا بدل ما احط صفر، لا انا ممكن اعمل الدولار ساين. انا عارفه لما بحب احط فاريبل جوه الكوتيشن بتاعت السترينج جوه العلامتين دول، المفروض ان انا بستخدم دولار ساين، بعدها بكتب اسم الفاريبل اللي عندي اللي هو زي ما ظهر لنا كده في تيم A وتيم B. هنختار تيم A هنا، هنروح لتيم B برضو ونغير. تمام، خلينا نقفل الكولوم ده ونخش على اخر كولوم خالص اهو، وهاجي هنا دولار ساين تيم B بوت. تمام، انا كده خليت اللي يتعرض هو الفاريبل اللي عندي اللي هو قيمته صفر. طب انا عايزه بقى اغير القيمه دي، اغير القيمه ازاي؟ واضح ان احنا هنعملها من البوتوم. لما ادوس على البوتوم هنا المفروض ان هو هيغير لي قيمه، فانا بقى محتاجه اروح للبوتوم واعدل عليه. محتاجه اروح لكل بوتوم فيهم يعني، بس نعدل في واحد وهناخد الباقي كوبي بس. فاول كولوم خالص، اول بوتوم فيه خالص هلاقي ان هنا عندنا اون بريست. ايه اللي يحصل لما ادوس عليه؟ احنا سيبناها فاضيه، خلينا نرجع لها دلوقتي ونعدلها. جوه الكيرلي براكتس بكتب الحاجه اللي انا عايزاها تحصل. فممكن اقول له الفاريبل اللي اسمه team a points زودولي بواحد. زودولي بواحد عندنا كذا طريقة احنا عارفينهم. ممكن نعمل كده بلس بلس، مننساش السيمي كولون اهم حاجة، يعني دي ستيتمنت، دي مش مجرد ويدجتس انا بركبها جوه بعض. لو ويدجتس بركبها جوه بعض فانا هعمل كوما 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 كتير، لكن هنا انا ستيتمنت امر بديه للجهاز فلازم اعمل سيمي كولون. تمام، فانا ممكن اقول له كده، وممكن طبعا احنا عارفين كذا شكل ان احنا نزود القيمة دي بواحد. ممكن نعمل كده بالشكل ده. تمام، وممكن اقول له team A points بيساوي هو team A points اللي عندك اللي هو صفر او ايا كان زائد واحد. شوف لي هو كان كام وزود لي عليه واحد. في كذا طريقة، فخلينا على بلس بلس هي اسهل واحدة. تمام، بقى team points بلس بلس ده هيزود بواحد. تمام، خلينا ناخد الان بريست دي كوبي ونروح نغير في باقي البوتومز. ريبيت البوتوم التاني، المرة دي بقى مش هعمل بلس بلس، هعمل الشكل التاني اللي احنا شفناه اللي هو كده زائد اتنين. تمام، برضه هاخدها كوبي وهعدل بقى في كل البوتومز اخليهم بالشكل ده. خلي هنا زائد 3. تمام، ممكن ان انا اخد التلاتة elevated bottom دول اخدهم كلهم بالسايز بوكس اللي جواهم بكل حاجة، اعدلهم في الكولوم التاني اللي هو بتاع تيم بي. في الكولوم ده نخش على اخر كولوم اهو، ونمسح البوتومز اللي احنا حاطينها هي نمسحها بكل اللي بينها، ونحط اللي احنا لسه حاطينه دلوقتي ده. بس اتاكد ان احنا هنعدل على الفاريبل اللي اسمه تيم بي مش تيم ايه، ان كده البوتومز اللي هنا واللي هنا هيعدلوا على تيم ايه بس. تمام، نروح عند الكولوم الاخير ونخلي كل البوتومز اللي موجوده فيه هم الثلاثه دول هم. تمام، وهننزل تحت نتاكد بس ان احنا هنغير في كل البوتومز بدل تيم A نخليها تيم B، لان كده البوتومز اللي على اليمين وعلى الشمال الاتنين هيغيروا الرقم ده، مش هيغيروا كل الرقم بتاعهم يعني. تمام، وننزل تحت نلاقيها تيم A نخليها تيم B. هنا add 2 points برضه نفتح نلاقي تحت تيم A points نخليها تيم B. نحاول بقى ان احنا نقفل كل اللعبكة دي. ننزل تحت خالص شوف اي بوتوم نقفله. في بوتوم هنا في تكست. تمام، خلينا نقفل كل الحاجات دي. تمام، كده قفلنا كل حاجة. المفروض ان انا كل ما ادوس على زرار من دول هيزود لي القيمة بتاعة الصفر دي بواحد او اتنين او تلاتة. وما ننساش الزرار الاخير خالص اللي هو ده اخر حاجة عندنا في الكود. المفروض ان ده برضو لما ادوس عليه
ان هو يغير لي القيمة بتاعت الاتنين، يرجعهم صفر. فجوه on pressed هكتب ال variables اللي احنا عملناهم team A point هخليها بتساوي صفر، ادي لها قيمة الصفر، وتيم B نفس الكلام خليه يبقى صفر. نعمل سيف. احنا دلوقتي المفروض عملنا كل حاجة نقدر نعملها عشان نغير الشكل، فلو جربنا دلوقتي هلاقينا مفيش حاجة بتتغير برضو مع اني كتبت الكود المفروض يغيره. طب خلينا عشان نتأكد نيجي عند مثلا الزرار ريست، خليه يظهر لنا مثلا لو دوسنا عليه يظهر لنا هو الرقم ده بكام دلوقتي. بلاش الريست لان هو هيخلينا نمسح، يعني نمسح كل التغييرات اللي احنا عملناها ونخليه صفر. خلينا مثلا البوتن ده لما ندوس عليه مادام هو مش راضي يظهر ان هو زاد بواحد، خليه يعمل لنا برنت للقيمه بتاعت الفاريبل ونشوف هي اتغيرت ولا لا. لو هي اتغيرت وما ظهرتش على الشاشه يبقى احنا عندنا مشكله، ولو هي ما اتغيرتش خالص يبقى احنا عندنا مشكله تانية. تمام. فنروح عند الرو او الكولوم واول elevated bottom نروح له ونخليه في حين ان هو لما بندوس عليه القيمة بتزيد بواحد، عايزين كمان يعمل لنا print للقيمة دي اللي هي team A point، ونعمل سيميكولون وندوس سيف ونفتح بقى التيرمينال من تحت من هنا كده، هنشد لفوق هلاقي انه ظهر. تمام. ولما ادوس على الزرار كل ما ادوس هلاقيه بيعرض لي 6 7 8. تمام. ففي حاجة غلط، يعني هو عمال بيزيد هنا بقى 7 و8 9، هو لسه 4. وهو اصلا يعني لو جربنا ان احنا نعمله تاني ممكن يفضل صفر اصلا. فواضح ان في مشكلة في عرض الشكل ده على الشاشة، عرض الرقم على الشاشة، مش في ان الرقم بيزيد ولا لا، هو بيزيد فعلا. لو جربنا ان احنا نعمل هنا هوت ريلود او نعمل كنترول اس يعني، هلاقي ان القيمة ظهرت. تمام. ده اللي خلى الأربعة تظهر في الأول وخلى ال10 ما تظهرش غير لما نعمل كنترول اس. لما بعمل كنترول اس هو بيحدث لي الشاشة بتاعتي. طب ليه أنا عايزة دلوقتي كل ما أدوس يتحدث؟ لأن اليوزر مش عارف يعمل كنترول اس، أنا بس اللي بعرف أعملها، محتاجة إن أنا كل ما أدوس يتحدث. تمام. أعمل ده إزاي بقى؟ هنا نوصل للنقطة بتاعت الفرق ما بين الستيتلس والستيتفول ويدجت. احنا قلنا في أي كلاس بنعمله، أي كلاس حرفيا، اي ويدجت يعني مش اي كلاس، احنا عايزين نعمل ويدجت، عايزين حاجه تظهر على الشاشه، فبنخليها تكستند حاجه اسمها stateless ويدجت او stateful ويدجت. قلنا ان دول النوعين الموجودين من الويدجتس. قلنا ان احنا نستخدم stateless لان احنا مش محتاجين غيرها. امتى بقى نستخدم stateless؟ لما يبقى الحاجه اللي احنا هنعرضها دي ثابته وما فيهاش اي تغير. تمام. لكن لما بعوز ان انا في حاجه انا عرضها تتغير بشكل ما، لازم اللي هنا ده يكون stateful مش stateless. stateful معناها ان ليها كذا حاله، state يعني حاله. تمام. ليها كذا حاله. في حالة ان مثلا التيم A ده بزيرو بوينتس او ممكن يبقى 1 ممكن 2، في كذا حالة في تغيرات بتحصل، فبالتالي لازم اخليها stateful widget. تمام. فازاي اعمل كده؟ هل امسحها واكتب stateful؟ لا، عشان في حاجات هتتغير. فانا ممكن اعمل كنترول شيفت ار اللي هو الريفاكتور بتاعنا، ممكن يكون عندكم مكتوب بشكل مختلف. هلاقي ان هنا مكتوب converted to stateful widget. تمام. لو دوست عليها هلاقي ان في حاجات اتغيرت دلوقتي. واضح ان هو هنا عمل لي 2 كلاس مش واحد. في كلاس هنا الاتنين هما بنفس الاسم عادي ماي اب. اللي هنا ده يعني ده الكلاس العادي بتاعنا بالكونستراكتور عادي بكل حاجة. وعمل لي هنا create state ان خلاص الويدجت دي ليها كذا state، ليها كذا حالة. وعمل لي هنا كلاس تاني بيعبر عن الستيت دي. تمام. بغض النظر عن التفاصيل، بس هو لا، انا لما بخليه يعمل convert يحول لي ما بين stateless widget ل stateful widget بيعمل كده، يعني مش عايزاكم تتخضوا. واللي تحت ده هو بقى الكلاس بتاعنا الاساسي اللي بنكتب فيه كل حاجه. مفيش حاجه اختلفت خالص، احنا بس حولناها ل stateful widget عن طريق ان احنا عملنا ريفاكتور. ممكن نرجعها تاني stateless بنفس الطريقه، هيضم لنا الاثنين في بعض، بس احنا عايزينها stateful. تمام. فخلينا نعمل سيف. المفروض ان احنا خلاص دلوقتي احنا قلنا الويدجت دي بتاعتنا طبعا الشكل اتغير بسبب ان انا عملت سيف وهو رجعهم تاني من الاول بصفر. تمام.
خلينا ما نشغلش بالنا يعني لحد هنا بحوارات بقى لما نعمل سيف ايه اللي هيحصل فيه. احنا عايزين اليوزر هو اللي يعمل الفرق، عايزين اليوزر لما يدوس هنا يحصل تغيير. فانا دلوقتي خليت الويدجت بتاعتي اوريدي خليتها ان هي ينفع ان هي تتغير، ينفع ان انا لما ادوس على حاجه تتغير لان هي stateful دلوقتي. فلو جربت اعمل دلوقتي هل هتظهر؟ لا برضه، لان ناقصنا خطوه واحده بس، خطوه ان احنا نقول للويدجت بتاعتنا حدثي نفسك، اتحدثي لان في قيمه دلوقتي فيكي اتغيرت وعايزين نعرضها بشكل متغير. تمام. هو دلوقتي فعلا لو جينا هنا في التيرمينال ودوسنا هنلاقيه بما انه بدأ يعد من الاول هنلاقيه 6 7 8، بس هي لسه زي ما هي 0. وبرده لو عملت هوت ريلود هتظهر بعد ما زادت. فازاي بقى اخلي الكلاس يتعمل له ابديت عن طريق الكود نفسه عشان اليوزر يعرف يعمله؟ اليوزر مش عارف يعمل الهوت ريلود، مش عارف يعمل كنترول اس عشان التغيير يحصل. فباجي عند البوتوم اللي انا هخليه يعمل تغيير، وليكن هنا مثلا خلينا نمسح البرنت خالص مش محتاجينها. بعد ما يغير التيم ايه يخليه يزيد بواحد، تمام، انا محتاجه اقول له اعمل لي حاجه اسمها set state. set state يعني حدث لي اليو اي بتاعي، حدث لي الحاجات اللي انا حاطاها على الشاشه. فانا لازم حرفيا اقول له يعمل كل حاجه بنفسه، هو مش هيتوقع من نفسه ان انا ما دام غيرت الفاريبل ده ان انا محتاجه اغيره على الشاشه، لا انا لازم اقول له. فبكتب كلمه set state، دي ميثود عاديه خالص بينفع ان انا استدعيها في اي بوتوم او في اي مكان اقدر اكتب فيه كود شبه ده. set state يعني ما اقدرش استدعيه جوه ويدجت مثلا، ما ينفعش جوه تكست مثلا اجي اكتب set state. فاكتب set state وادوس عليها الاقيه ظهر لي بالشكل ده. انا ممكن اقفل الاقواس دي عادي، مش هحتاج ان انا اعمل اي حاجه، هي بس set state وقوس، والقوس ده جواه anonymous function. تمام، ممكن اسيبه كده. ممكن جوه الانونيمس فانكشن ابدا اكتب الحاجه اللي انا عايزه الشاشه بتاعتي تتغير عشانها. يعني من الاخر الشكل ده ان انا لما ادوس على الفيتد بوتون اون بريست، لما ادوس عليه ايه اللي هيحصل؟ الفاريبل اللي اسمه كده هيزيد بواحد، بعد كده انا هحدث الشاشه. تمام، ده المعنى. لكن لو انا خدت ده كده كات وحطيته جوه الكيرلي براكتس بالشكل ده، اي حاجه احنا محتاجين نعملها في الغالب بنحطها جوه الكيرلي براكتس مش بنحطها جوه الاقواس يعني. تمام. الشكل ده بقى ان انا اخدت الحاجه اللي انا عايزه اعملها حطيتها جوه السيت ستيت، ده معناه ان انا بقول له اعمل لي سيت ستيت لما الفاريبل ده يزيد بواحد. الفرق ايه؟ الفرق ان الشكل القديم بالشكل ده كان هيزود لي ده بواحد وهيعمل لي سيت ستيت بغض النظر ايه اللي حصل. كان ممكن اصلا ما يغيرليش اي حاجه هنا، ما يغيرليش اي حاجه ويعمل سيت ستيت على طول، كل ما ادوس عليه يغير لي الشكل بتاع الشاشه بتاعتي من غير تغييرات. يعني ممكن اكون بغير حاجه تانية خالص. لكن الشكل ده ان انا باخد كل ده كات وبحطه هنا، انا بقول له بس غير لي الشاشه لما الفاريبل ده يزيد بواحد. مفيش فرق دلوقتي بين الاتنين، يعني ممكن احطها قبلها ممكن احطها جواها، بس يعني ايه ممكن نبقى ناخد بالنا من الفرق بعدين. فدلوقتي هعمل سيف ونجرب من الاول خالص. خلينا ندوس دلوقتي على البطن، هلاقيه فعلا زاد. تمام، عمال بيزيد، فنجحنا ان احنا نعمل الحاجه اللي احنا عايزينها. فاضلنا بس ان احنا ناخد الكود ده ان احنا نحط set state في كل البوتومز كلها كانت بس بتزود الفاريبل، عايزين ان احنا نحط جواهم set state كلهم. تمام. وملحوظه الست ستيت مش هتظهر الا لو حولنا الكلاس بتاعنا لستيتفول ويدجت، فما بقاش انا جوه ستيتلس ويدجت ما بتتغيرش باجي احاول ان انا استدعي الست ستيت دي، لا مش هتظهر. الست ستيت اللي بتخليني ان انا اغير الشكل بتاع الويدجت بتاعتي مش هتظهر غير في ستيتفول ويدجت. تمام. تمام، فانا كده غيرتهم كلهم وخليت في set state في كل البوتومز. خلينا نجرب دلوقتي، لان هنا بيزود معايا كل ما ادوس على زرار من دول بيزود. انا بس كان فاضل لي اخر بوتوم خالص، ان هو اخد الاكواد دي كات واكتب set state واحطها جواها بحيث ان هو يرجعهم لي كلهم للصفر. فخلينا نجرب دلوقتي نكمل زي اللي احنا كنا بنعمله. هنلاقي ان كلهم شغالين وبيزودوا، والريسيت ده لما ادوس عليه بيرجعهم هما الاتنين لصفر. تمام. فاحنا كده قدرنا ان احنا نعمل الشكل اللي عندنا، وقدرنا نعرف ازاي نخلي الحاجة تتغير على السكرين بتاعنا. عندنا مثال تاني برضو على ان احنا نغير الشكل المعروض على السكرين، وهو الشكل ده. ده ابلكيشن عادي مكون من صفحة واحدة، الخلفية بتاعته واضح ان هي فيها شغل جديد، ان هي مش لون واحد، الخلفية واضح ان هي لونين.
او يعني اللون بيبدأ ان هو يفتح في الاخر. فالموضوع ده برضو جديد، هنعرف ازاي نعمله. واضح ان هو مفيهوش غير بس صورة معروضة هنا، صورة نرد، تمام، وتحتيه زرار. فواضح ان ده اسهل شوية من اللي احنا عملناه. كان في شغل كتير قوي، كان في حاجات كتير تحت بعض وجوه بعض. لكن ده واضح ان فيه هو بس يعني كولوم في حاجتين تحت بعض، صورة وتحتها زرار، وفي بينهم بس مسافات هنظبطها، كلهم محطوطين في السنتر وخلاص. بس المختلف بقى في الابلكيشن ده ان احنا برضو لما ندوس على الزرار ده عايزين اللي يتعرض هنا يكون وش تاني من وش النرد، ومحتاجين اللي يتعرض هنا ده يكون رقم عشوائي، تمام. دي برضه حاجة جديدة احنا منعرفش هنعملها ازاي. محتاجين اللي يتعرض هنا ده يكون رقم عشوائي، ان هو مرة يعرض لي 5، مرة يعرض لي 3، على حسب مرمي النرد، كأني برمي نرد حقيقي. فده كمان برضه هيكون مثال على ازاي نغير الحاجة المعروضة على الشاشة، بس المرة دي هتبقى صورة مش تكست، تمام. فهنعرف ازاي نعمل ده برضه، وهنعرف ازاي ان احنا نحط الصورة معانا في البروجكت بتاعنا، مش ان احنا نجيبها من على النت. ممكن نجيب الصور هنا من على النت عادي، بس افرض انا مثلا الابلكيشن بتاعي مش ما عنديش نت، مش هيفتح خالص، فلا بلاش. خلي الصور تكون عندي على الموبايل، علشان تكون عندي على الابلكيشن نفسه، اقصد اللي هيحمل الابلكيشن مش هيلاقي الصور دي عنده على موبايله، لا هو هيلاقيها معروضة جوه الابلكيشن، بس هو مش هيبقى فاهم هي ليه بتتعرض لوحدها من غير نت. ليه؟ لان هي اوريدي موجودة مع الابلكيشن، تمام. فنعرف ازاي نعمل ده، وازاي نجيب رقم عشوائي، وازاي ان احنا نعمل نفس اللي عملناه set state، بحيث ان الصورة تتغير معانا، وان احنا بس نظبط الالوان اللي ورا دي. يعني 4 نقاط جديدة وهنشرحهم بسرعة. طيب خلينا نمسك حاجة حاجة من الحاجات الجديدة دي ونعرف ازاي نعملها، والموضوع هيبقى بسيط. خلينا نبدأ الأول خالص. ممكن بقى طبعا نمسح الحوار ده كله، ممكن ان احنا نروح نخليه في فايل تاني عشان خسارة. عند السكافولد قلنا، وممكن اخده كله كات واروح احطه في كلاس تاني، في فايل تاني. بس الفكرة ان هنا احنا حاطين variables وعاملين الويدجت دي stateful. فخلينا ناخد بقى ايه يعني كل ده كده، خلينا ناخد من اول كلاس، خلينا ناخده كله وناخده كات، نروح نحطه في فايل تاني. وهعمل فايل جديد هسميه مثلا counter app .dart، وهعمل بيست. طبعا هيدينا ايرورز ان هو مش فاهم اصلا ايه البادجتس دي، عشان ما عملناش امبورت للمكتبة الأهم اللي هي material.dart. خلينا نقف عليها، هنلاقيه طالب مني يعني كذا مكتبة، لا هي material.dart مش أي حاجة تانية. الايرورز كلها هتروح. نعمل سيف. خلينا نغير الكلمة، بدل ما هي my app نخليها counter app عشان تكون منطقية أكتر. فلو عايزين بقى نغيرها، طبعا في كل الأماكن دي واضح إن هي ظهرت في أماكن كتير، فممكن ندوس كليك يمين ونختار change all occurrences ونختارها. ونقدر دلوقتي نغير ونكتب counter app، تمام. نعمل سيف كده بقى عندنا فايل جديد. كان ممكن نعمله من البداية خالص اسمه counter app. خلينا بقى نرجع للمين دارت بتاعتنا. طبعا مش هعرض هنا my app، انا لو عايزاه يعرض counter app كنت كتبت counter app، بس لا خلينا نعمل كلاس جديد، تمام. خليه اسمه مثلا my app تاني عشان احنا هنعمل app جديد. هنخليه extends، هنخليها stateless مؤقتة، تمام. خليها stateless widget، ولما نحتاج ان احنا نخليها stateful نبقى نحولها، تمام. نعمل لي error، هنختار create one missing override اللي هي الميثود بتاعت البيلد اللي هتبني لي الصفحة بتاعتي او الابلكيشن بتاعي. بمسح كل ده بكتب return السيميكولون، ما انساهاش. وقبل السيميكولون بقى بكتب الماتيريال اب اللي بكتب فيها كل حاجة انا عايزاها. هو الماتيريال اب في الهوم، اختار سكافولد، كل ده احنا عارفينه. وجوه السكافولد هنا واضح ان مفيش اب بار، فهنكتب بادي على طول. ازاي بقى اقدر اعمل الخلفية دي، الخلفية اللي هي فيها كذا لون متدرج يعني؟ عن طريق ان انا بخلي الشاشة بتاعتي كلها تبقى عبارة عن كونتينر. احنا عارفين كونتينر بقدر اديله لون، فاحنا نخليه يعتبر الشاشة بتاعتنا كلها كونتينر كبير، وابدأ ان انا بقى اديله اللون، تمام. فالبادي هيبقى كونتينر، بس انا عايزاه يبقى بحجم الشاشة، مش عايزاه يبقى مثلا كونتينر مثلا مربع صغير، لا انا عايزاه بحجم الشاشة. بعمل ده ازاي؟ عن طريق ان انا بديله height
حاجة اسمها دبل دوت انفينيتي، ده معناه ان هو خد الطول بتاع الشاشة. والويدث نفس الكلام برضو دبل دوت انفينيتي. انا لو عملت سيف دلوقتي مفيش حاجة هتحصل علشان هيظهر لي بس شاشة بيضة. بس نجرب دلوقتي نعمل سيف عشان احنا غيرنا كتير في التطبيق. نعمل رن من البداية. طيب عملنا رن من الأول، عايزين بس نيجي عند الماتيريال اب ونخفي البتاع اللي على اليمين دي، نخليها فولس ونعمل سيف. تمام، ظهر لنا شاشة بيضاء مفيهاش أي حاجة، احنا بس عاملينها كونتينر اخد المساحة بتاعة الصفحة بس مش مدينله لون فمش هيظهر. فهنختار ممكن نختار هنا color، بس خلينا جوه الديكوريشن أفضل. ليه؟ لأن أنا ممكن لو كتبت color هنا أنا هقدر إن أنا أديله لون واحد. تمام، احنا دلوقتي عايزين نديله أكتر من لون أو لون متدرج، فاحنا محتاجين إن احنا نكتب decoration ونكتب box decoration. وبدل ما هكتب color، احنا عارفين الكالر موجود جوه وبره الديكوريشن، لا انا هكتب حاجه اسمها gradient. دور عليها الاقي ظهرت لي هنا. انا بقى معرفش هي بتاخد ايه، بس واضح ان هو اقترح عليا كام حاجه هنا. خلينا نجرب اللينير gradient. تمام، لما اخترته واضح انه بياخد colors، وهنا مش عارفه الكالرز دي ممكن اديله ايه. يعني هل ممكن مثلا ابدا اكتب colors كده؟ لا، يديني ايرور. فلو وقفت على colors دي الاقيها بتاخد list of colors. تمام، يعني المفروض ان انا اجي هنا اعمل الاقواس بتاعه الليست، وجواها ابدا ان انا اكتب الالوان اللي انا عايزاه ياخدها. يعني ممكن مثلا نكتب colors دلوقتي دوت blue، ومثلا نعمل كوما ونكتب برضو colors دوت red مثلا، الوان غير متناسقه بالمره بس خلينا نجرب. وكوما ونكتب colors دوت green مثلا. فاللي انا عملته ان انا جيت جوه البوكس ديكوريشن عملت جريدينت، جوه جريدينت اخترت لينير. يعني ايه لينير؟ يعني هيخليني الالوان تبقى كده، يعني تبقى يعني لون ورا التاني، اللي هو هنا ظهر ازرق بعد كده بيبدا ان هو يبقى لون ابيض في الاخر. فده قصده. في طبعا كذا نوع تاني ممكن نبقى نجربهم مع نفسنا ونحاول نستكشف هما ايه. فجوه الجريدينت انا بديله لينير، والكالرز انا بفتح بس الاقواس بتاعه الليست شبه تشيلدرن كده في كولوم لقينا ان هو لوحده بيديني الاقواس دي بتاعه الليست لوحدها. جوه الاقواس دي انا بكتب بقى الالوان اللي انا عايزاها. فممكن دلوقتي اعمل سيف واشوف ايه اللي هيحصل. طيب اللي ظهر لي هنا ان هو بدأ من الشمال، بدأ يعرض اللون الازرق، بعد كده بدأ يدرجه للاحمر، بعد كده بدأ يدرجه للاخضر. طب لو بصينا على الصورة هنا نلاقي ان هو اولا هو ازرق وابيض بس مفيش الالوان كتير دي. ثانيا هنلاقي ان هو بادئ من يعني نحس كده ان هو بادئ من فوق على الشمال، بيبدأ يتدرج بميلة كده لحد ما يوصل لتحت على اليمين. واخدين بالكم اللون الابيض ظهر اكتر حاجة تحت على اليمين، حتى مش ظاهر على الشمال قوي. فواضح ان احنا محتاجين نغير النقطة دي، نخليه يبدأ من مكان تاني وينتهي في مكان تاني التدرج ده. فممكن نطلع بره الكالرز وندور كده لو في حاجة. يعني في اتريبيوت اسمه colors، تمام، ده اخد الكالرز بتاعتنا. اكيد في اتريبيوت تاني ممكن يخليني اغير البداية والنهاية. تمام، فخلينا ننزل بعد الكالر، يعني بعد الاقواس بتاعة الليست، نعمل كوما وندور على اي حاجة ممكن تفيدنا في النقطة دي. هنلاقي في begin end stopped في كذا حاجة، فممكن نبدأ بالبيجين. واضح ان احنا هنا بنحدد اللون هيبدأ فين بالظبط، فحلو. هلاقي ظهر لي كذا حاجة من ضمنهم alignment dot bottom center bottom left center. نجرب نخليها top left. تمام، احنا عايزين نبدأ من top left ونعمل كوما ونختار end ونعمل نفس الشيء برضو alignment dot okay. alignment dot وممكن بقى ايه المرة دي نخليها bottom right. تمام، احنا عايزين نبدأ من فوق على الشمال لحد من تحت على اليمين. تمام، اوكي، خلينا نعمل سيف دلوقتي ونشوف اللي هيحصل. هلاقي فعلا اللون الازرق هو اللي احنا بادئين بيه، بدأ من فوق على الشمال، والاحمر في النص، والاخضر بيخلص تحت على اليمين. خلينا بس نشيل الالوان دي كلها ونخلي دي وايت لان هو من ازرق لابيض.
نعمل سيف، هلاقي ان ظهر لي نفس الشكل بالظبط اللي احنا كنا عايزينه. طبعا ممكن ازود الوان، وممكن اخليه يبدا من مكان تاني خالص وينتهي في مكان تاني خالص. ممكن بقى تلعبوا في الحوارات دي وتجربوا، علشان كل مره اكيد هنعمل شكل مختلف. تمام. عايزين بقى الكونتينر يكون جواه تشايلد. احنا كل ده بس عاملين الكونتينر بحجم الشاشه كلها ومش شايل حاجه، هو بس بيدي الوان معينه. تمام. فاحنا بقى محتاجين نطلع بره البوكس ديكوريشن خالص ونكتب تشايلد، وواضح ان احنا عندنا هنا حاجتين تحت بعض فهيبقى كولوم. تمام. بس احنا ممكن نحط يعني مثلا زرار الاول، وبعد كده نبقى نشوف بقى هنعمله راب بايه وكده. نحط زرار وخلاص. خلينا نجرب نعمل برضو elevated bottom شبه اللي احنا كنا عاملينه من شويه. unpressed خلي تبقى فاضيه دلوقتي. والchild هنكتب text جواه. هنكتب رول. نعمل save. هنلاقي الزرار ظهر بحجم كبير جدا، فاحنا محتاجين بقى نظبط الموضوع ده. فبس خلينا الأول نخلي لون الكلام يكون أسود. text style colors dot black. اوكي. نعمل فورمات للكود. والelevated bottom بره التكست خالص، يعني بره التشايلد اخد تكست، فاحنا نطلع بره التكست خالص ونعمل انتر سطر جديد وندور على ستايل. هنا مش بتاعت التكست، هي بتاعت البوتوم نفسه. قلنا ان ستايل دي بتاخد اسم البوتوم هو elevated bottom dot style from. جواه بحدد ال fixed side مثلا fixed size، وبختار سايز بس. جربناها المرة اللي فاتت اهي. height width ممكن نعملها شبه المرة اللي فاتت على ما اتذكر، كانت 175 و100 تقريبا. ما اعتقدش انها كانت كده، بس هنجرب. تمام. واضح ان السايز مش هتتأثر، علشان ممكن يكون عشان احنا حاطين مثلا الفيتد بوتوم ده هو الوحيد اللي في الكونتينر، فممكن نعمل له راب with center مثلا، نخليه في النص مفيش حاجة تتغير، بس يبقى مش هو الوحيد اللي في الشاشة يعني. تمام. جربنا اهو بقى فعلا الحجم اتغير. خلينا نقلل شوية، يعني اعتقد تمام. بس محتاجين طبعا ان احنا نغير. احنا عملنا الفيكس سايز، بس عايزين نزود الفونت سايز بتاع التكست. نكتب فونت سايز خليه 32. اظن كده حلو. نيجي بقى للإليفيتد بوتوم نفسه، ندور على الحاجة اللي كانت بتغير لنا الشكل، فغالبا هيبقى اسمها شيب اهي. شوف اللي هيقترح علينا. احنا قلنا مرة فاتت اللينير. تمام. نعمل سيف. اوكي. بس نقلل الهايت شوية بتاع السايز، نقلله شوية، خليه مثلا 120. احنا كده غيرنا الويتس، خلينا 150 و75. نظبط شوية. يعني اظن تمام. بس هو بس اللون هيبقى ابيض. خليه وايت. طبعا هو مش هيبان كده عشان احنا محتاجين نغير اللون بتاع البوتوم، فمحتاجين ان احنا نكتب هنا color background colors dot blue. نعمل سيف. غالبا بقى نفس الشكل اللي احنا عايزينه في الصورة، قريب جدا منه يعني. طيب جوه السنتر احنا محتاجين نحط مش الزرار بس، لا محتاجين نحط صورة كمان. مادام هنحط حاجتين تحت بعض يبقى كولوم، هنعمل راب للزرار بكولوم. ليه؟ لان احنا عايزين حاجة تشيل الزرار والصورة، فيبقى في كولوم هيتحط فيه الزرار والصورة. مش هنحط السنتر كمان، السنتر دي احنا عايزينها تلفهم كلهم وتخليهم كلهم في السنتر، فاهمين؟ فالإلفيتد بوتوم هو اللي هعمل له راب بكولوم اهو.
فبقى عندي سنتر اللي هو فيه حاجة هتكون عندي في النص. ايه هي الحاجة اللي هتكون في النص؟ هي الكولوم بتاعي. الكولوم بتاعي ده جواه زرار، وقبل الزرار ما يتحط ممكن نعمل ايمج. تمام، احنا عارفين الايمج بتاخد ايمج، وهنا بكتب المرة اللي فاتت احنا كتبنا نتورك ايمج وجواها كتبنا اليو ار ال. ممكن نكتب هنا اي حاجة، بس المرة دي احنا عايزين نجيب الصور من عندنا على الجهاز نخليها معانا في البروجكت في الابليكيشن بتاعنا. فهنعرف نعمل ده ازاي، بس احنا بس محتاجين نشوف كذا طريقة تانية. وطبعا مش هتبقى نتورك ايمج، هتبقى اسيت ايمج وشوفناها المرة اللي فاتت، تبقى بالشكل ده نفس الموضوع بالظبط. وهنا هكتب برضو الاسم بتاع الصورة. في بس طريقة مختلفة للايمج، هي مش بتبقى بالطريقة دي بس، ممكن امسح دي ممكن امسح كل دي عادي واكتب ايمج، ومش هعمل الاقواس، لا انا هدوس دوت هلاقيه كتب لي اسيت او نتورك او كذا حاجه تانية. بس يعني اللي يهمنا اسيت اللي هو اللي احنا نعرف نعمله ازاي دلوقتي، ان هو الصوره تكون معانا في البروجكت، او نتورك دي اللي احنا عارفينها اصلا من الاول. نعمل اقواس وكوما. المفروض ان انا باجي هنا وقفت عندها هلاقي ان هو بياخد على طول، ان انا ممكن اجي هنا واديله اللينك بتاع الصوره عادي. ده اسهل بكتير من ان انا اعمل ايمج. ممكن نجرب نكتب الاثنين تحت بعض ونشوف. بعمل ايمج، جوه الايمج دي بكتب نتورك ايمج، وجواها بكتب اليو ار ال. تمام، فده الفرق. دول الشكلين اللي ممكن استخدمهم، يا اما بكتب ايمج دوت نتورك او اسيت. نتورك لو انا هجيبها من على النت، واسيت لو انا هتبقى معايا في الابلكيشن بتاعي. فيا اما بكتب ايمج دوت نتورك او دوت ايا كان، يا اما بكتب ايمج وبفتحها وجواها بديها اتريبيوت اسمه ايمج، وبعد كده بديله نتورك ايمج او اسيت ايمج. فطبعا واضح ان الشكل اللي فوق هو اسهل، بس مفيش مشكله ان احنا نعرف الاثنين يعني. فخلينا نمشي على الاول. طبعا هي مش نتورك، احنا هنجيبها من الابلكيشن بتاعنا. فاحنا اول حاجه محتاجين ان احنا يبقى عندنا فولدر اصلا فيه الصور دي. تمام، يعني ده مثلا ده فولدر اهو فيه كل الصور اللي انا محتاجاها، وانا مكتباهم كلهم فيس 1 فيس 2 وهكذا، وحطهم في فولدر سميته images. تمام، فانا محتاج اخد الفولدر ده، اخده كت، واروح على الابلكيشن بتاعي اللي هو انا ببقى اخترت هو هيتحفظ فين في الاول خالص. وانا بعمل الابلكيشن ببقى اخترت له لوكيشن معين، فانا هروح عليه. هيفتح لي نفس الحاجات اللي انا فاتحاها هنا. كل اللي احنا فاتحينه هنا ده، في هنا هلاقي فولدر اسمه build iOS، الليب فولدر اللي احنا فيه. الحاجات دي كلها هلاقيها هنا زي ما هي. اروح عند الليب فولدر اللي احنا شغالين فيه اصلا، هلاقي المين دوت دارت اهي، والكاونتر اب اللي احنا كنا عاملينه، كل ده موجود عادي. فجوه الليب فولدر هحط هعمل هنا بيست، هحط الفولدر اللي انا اخدته وهسميه images. ممكن احطه جوه الليب فولدر، ممكن احطه بره، يعني نفضل ان احنا نخليه بره. خليه بره هنا. انا عملت له بيست. تمام، لو رحت على البروجكت بتاعي هلاقي ان هو ظهر لي هنا فعلا images، ولاقي ظهر لي فيس 1 فيس 2، فهو بقى معايا جوه البروجكت. تمام، ف انا هنا ممكن لو انا هستخدم image.asset، ممكن المفروض ان انا ابدا هنا اكتب اسم الصوره اللي انا عايزاها تظهر. ممكن افتح ده هنا، وعند فيس 1 هاخده كوبي. الاقي فيه كوبي باث وكوبي ريلاتيف باث. انا مش هاخده كوبي نفسه حرفيا، لان انا كده هاخد الصوره كوبي. لا، انا عايزه اخد الاسم بتاعها اللي هحطه، زي لما كنا بناخد صوره من على النت كنا بناخد اللينك بتاعها. انا عايزه بقى يعني حاجه شبه اللينك عشان احطها هنا. ففي كوبي باث وكوبي ريلاتيف باث، انا هختار كوبي ريلاتيف باث. تمام، هاخده كوبي وهاجي هنا هكتبه. تمام، عندنا بس مشكله في الاسم بتاع الصوره، اللي هو هنا بس كاتب ان هي موجوده في فولدر اسمه images، وعلامه هنا ان هي اسمها face1.png. محتاجه بس اغير العلامه دي في اي صوره احطها، محتاجه اغيرها اخليها كده بدل كده. تمام، هلاقيها ظهرت هنا، بس مش شرط تظهر لكم لان دي اكستنشن عندي. ممكن ابقى اكتب لكم اسمها، بتخلي الصور تظهر يعني هنا. فالمفروض ان انا دلوقتي لو عملت سيف، المفروض لما اعمل سيف المفروض ان الصوره دي تظهر لي. تمام، ومعرفش هتظهر بأني حجم لان انا ما حطيتهاش جوه سايز بوكس. ممكن نبقى نعدل بقى الموضوع ونحطها جوه سايز بوكس ونظبط المسافات. بس دلوقتي لو عملت سيف فهيعمل لي ايرور. عرفت منين عمل لي ايرور؟ العلامه دي. لو دوست كونتينيو
هلاقيه عارض لي هنا ان هو احنا مش عارفين ايه فيس 1 دي اصلا، ما نعرفش اي حاجه عن الصوره دي. فليه ده حصل؟ علشان في خطوه مهمه احنا بنعملها، غير ان احنا بناخد الايمجز نحطها جوه البروجكت. لا، احنا محتاجين يعني ناكد على البروجكت او نوثق ان الفولدر اللي اسمه images اللي موجود في المكان الفلاني، انا هاخد الصور اللي فيه دي انا هستخدمها في البروجكت. تمام، كل حاجه لازم اقولها، مفيش حاجه الابلكيشن هيفهمها مع نفسه. فانا بعمل ده ازاي؟ هنبدا اخيرا لاول مره ان احنا نستخدم اي حاجه غير الليب فولدر. الليب فولدر كان فيه كل الفايلات بتاعتنا، وقلنا ان احنا مش هنستخدم اندرويد ولا بيلد ولا اي حاجه من دول، لا هنستخدم دلوقتي واحد منهم. ننزل تحت خالص نلاقي في حاجه اسمها بابسبيك دوت لوك، وفي بابسبيك دوت يامل. تمام، يامل ده اسم لغه مكتوب بيها الفايل ده، غير دارت وغير فلاتر، فاحنا محتاجين ده مش ده، متتلخبطوش، مش اللوك، هو بابسبيك دوت يامل. تمام، هنروح عليه هنلاقي ان هو فايل عادي مكتوب بلغه بس مختلفه، معتمد على المسافات. يعني انا لو جيت هنا غيرت ده خليتهم الاثنين تحت بعض هيحصل مشكله كبيره، ما ينفعش، هو معتمد على المسافات. فهلاقي يعني حاجات كتير. الفكره ان انا دلوقتي لو انا عايزه اضيف صور للبروجكت بتاعي لازم اكتبها هنا. فبكتبها هنا ازاي؟ بكتبها تحت اليوزز ماتيريال ديزاين، باجي تحتها على نفس المسافه بالظبط بكتب كلمه assets ونقطتين فوق بعض. تمام، نركز اهم حاجه في المسافات. بعد كده هدوس انتر وهعمل تاب، لازم التاب، وهعمل شرطه مسافه واحده مش تاب، مسافه، وهكتب اسم الفولدر بتاعي. الفولدر بتاعي كان اسمه ايه؟ كان اسمه images. تمام، فانا هكتبه زي ما هو بالظبط، لو سمول يبقى سمول، لو كابيتال يبقى كابيتال بالظبط، وهعمل العلامه دي. تمام، فانا كل اللي انا عملته، انا كان عندي ده بس اللي كان مكتوب. ممكن يكون مش بنفس الترتيب، فخلي بالكم ما تروحوش تكتبوا الكود ده تحت اي حاجه، لا لازم تحت uses material. حتى لو مش موجوده فهي لازم تبقى دي تحت فلاتر. تمام، تحت فلاتر نفسها، وفي مسافه عنها، في مسافه هنا. تمام، بكتب assets نقطتين فوق بعض، بعد كده بنزل سطر جديد وبحط تاب شرطه ومسافه واحده مش اكتر، بعد كده اسم الفولدر بتاعي. اللي الكود ده عمله ان هو هيروح للفولدر اللي اسمه images الموجود جوه البروجكت بتاعي. ما ينفعش اكون حاطه الايمجز دي او فولدر الايمجز دي على الديسكتوب مثلا، لا لازم يكون جوه البروجكت بتاعي. فاللي بيعمله ان هو بيروح على الفولدر ده وبياخد كل الصور اللي فيه وبيضيفها عندي للبروجكت. تمام، انا ممكن هنا جوه images انا ممكن اكتب مثلا face 1.png لان ده اسم الصوره اصلا، انا مش مختارتوش. لو جيت هنا واخدت ده كوبي ريلاتيف بس كنت كتبت هنا ده كان اسم الصوره، ده معناه ان هو بيضيف لي الصوره دي بس. فانا بقى هفضل ادوس انتر وشرطه وهعمل نفس الكلام، هاخد كل ده كوبي وهضيف الفيس 2. فطبعا ده هيكون يعني متعب، فالحل ان احنا نمسح كل ده ونسيب الشرطه. اهم حاجه نسيب الشرطه، يعني ما تعملوش ايمجز بس، لا لازم نعمل كده. كده معناها ان هو روح للفولدر ده اللي اسمه images وخد كل الصور اللي جواه ضيفها عندي. لو ما عملتش الشرطه دي مش هيعمل حاجه. تمام، لازم بعد الخطوه دي لازم اعمل كنترول اس، لازم. تمام، مينفعش انسى كنترول اس هنا جوه الفايل ده اللي اسمه ويبسبيك دوت يامل، مختلف عن كنترول اس اللي احنا كنا بنعملها هناك، مختلفه خالص. ليه؟ اللي بيعملوا الكنترول اس هنا هو انه بيجي عند التيرمينال بكل بساطه كاننا بالظبط عملنا كده، كتبنا فلاتر باب جيت. يعني ايه فلاتر باب جيت؟ يعني روح لبابسبيك دوت يامل الفايل اللي احنا فيه دلوقتي ده، عدل لي عليه. تمام، واحنا هنعدل عليه كتير، يعني هنحدثه كتير قوي. احنا مش هنضيف فيه بس الصور، احنا هنضيف فيه حاجات تانية كتير. فاول حاجه كبدايه احنا بنضيف فيه صور، فاحنا بنقول له روح للبابسبيك دوت يامل وحدث لي اللي فيه. الكنترول اس جوه الفايل بتعمل نفس الكلام، بس خلينا نجرب نعمل تاني. ندوس انتر. فتمام، هو كده تمام. هطلع وهطلع خالص من الفايل وهلاقي ان هو ظهر. تمام، ممكن اعمل كلوز اب، هو معلق، ممكن ما يقفلوش اصلا، عادي بيعلق عادي. فهلاقي ان ظهرت لي الصوره اخيرا اللي انا عايزاها. تمام، فدلوقتي محتاجه بقى اظبط المسافات وكده. ممكن بين الاليفيتد والايمج احط سايز بوكس. واضح ان الايمج نفسها مش محتاجه ان انا اغير الحجم بتاعها، فهخليها زي ما هي من غير سايز بوكس او اطار او كونتينر كده. سايز بوكس هايت
واديله مثلا 50. خلينا نجرب. اظن كده كويس، بس محتاجين ان احنا نخليهم في النص عن طريق ان باجي عند الكولوم مين اكسس الاينمنت، بختار ده سنتر، كل ده احنا عارفينه، فحطهم لي في النص. فيعتبر خلاص انا عملت الشكل بالظبط. بس انا محتاجه طبعا لما ادوس على الرول يعرض لي صوره تانية. تمام، والصوره دي لازم تكون عشوائيه، خلي بالكم. فهنا بقى قدامنا برضو نقطه جديده، ان ازاي اصلا اجيب رقم عشوائي. ما انا ممكن اروح فوق واعمل variable، ممكن اجي هنا واعمل variable اللي هو مثلا int، عشان هم ارقام من 1 ل6 واضح. int مثلا face او dice face، الوش بتاع النرد ده او الزهر، واديله كحاجه بيز اللي هو رقم 1، وانا بقى عايزاه يبقى من 1 ل6. فانا ازاي هعمل ده؟ هل كل مره هدوس فيها على الرول هقول له خليه مثلا 2 او خليه 3؟ طب ما هيفضل 3 على طول. انا عايزاه يدي رقم عشوائي، فيدي رقم عشوائي. دي حاجه جديده هنعرفها. حاجة جديدة احنا هنعرفها في دارت، ان في عندنا ميثود ممكن تعمل لنا حاجة معينة، وهي ان احنا نجيب بيها رقم عشوائي. تمام، مش محتاجين ان احنا نعمل ده من الصفر او نفكر ان احنا ممكن نعمله ازاي. لا، هو في حاجة اوريدي دارت بتعمل كده. فاحنا ممكن نيجي هنا نعمل ميثود، تمام، ونستخدم فيها الاوبشن اللي موجود في دارت. هنخلي الميثود دي خليها بترجع void مؤقتا، وهنسميها رول. احنا نرمي النرد والاقواس العادية بتاعت اي ميثود. تمام، و هنخلي فيها الدايس فيس ده بيتغير. يعني هناخده هنا كوبي، هنخليه ياخد قيمة جديدة. تمام، هو كان هيبقى 1 ديفولت، أول ما افتح الابلكيشن هيبقى 1. تمام، بس عايزة كل ما ادوس على الزرار الميثود اللي هنا دي تحصل. فأنا دلوقتي بعمل الميثود اللي هخليها تحصل لما ادوس على الزرار. فالميثود دي عايزة تغير الدايس فيس. فالدايس فيس هيساوي حاجة، هيساوي ايه بقى؟ ايه الرقم العشوائي؟ ممكن اكتب هنا راندوم واقواس راندوم. دي حاجة اوريدي موجودة، لان هو عمل لي امبورت لدارت ماث. دي المكتبة اللي هي موجودة فيها، بتجيب لي رقم عشوائي. تمام، انا هكتبه كده بس. تمام، وبعد كده هعمل نقطة، ادوس نقطة، وهيظهر لي next كذا حاجة. اختار next int ان انا محتاجة يجيب لي رقم. تمام، رقم عشوائي، فانا اختار next int. تمام، هنا بقى جواها خليني بس اعمل سيميكولون عشان ايرور. جوه next int انا بقول له عدد الارقام اللي هو هيجيب لي رقم عشوائي ما بينهم. يعني عندنا احنا النرد 6 وشوش. تمام، من 1 ل6، فانا هنا بكتب 6. ده معناه هات لي رقم عشوائي ما بين 1 و6. هو اكشلي احنا عارفين ان البداية في دارت في اي لغة برمجة بتبدأ من الصفر. فللأسف احنا كده اللي احنا نعمله بالكود ده ان احنا هنجيب رقم عشوائي من 0 ل5. طب ازاي احل المشكلة دي؟ هل اقول له مثلا 7 نجيب لحد 6؟ لا، هو كده هيجيب لي رقم عشوائي من 0 ل7، فكده ممكن يجيب لي وش سابع مش موجود اصلا. فالحل ان انا هخليه 6 زي ما هو، بس هاجي هنا هكتب +1. +1 دي عملت ايه؟ +1 دي اللي عملته ان هي لو هو جاب الرقم العشوائي ده، لو هو خلاه 0 هي هتضيف عليه 1 وهيبقى 1. لو هو جابه 1 هي هتضيف عليه 1 هيبقى 2، وهكذا. لا، هو من 0 ل5. تمام، لو احنا كتبنا هنا 6 هيجيب ارقام عشوائيه من 0 ل5. طب لو جاب 5 هيضيف عليه 1 هيبقى 6. يبقى احنا كده حلينا المشكله. تمام، فكل اللي عملنا ميثود، عملنا يعني فانكشن او ميثود جديده. كل اللي بتعمله ان هي بتاخد الدايس فيس ده، بتغير القيمه اللي جواه. بدل ما هي 1، لا، هتروح تخليه قيمه عشوائيه من 1 ل6. اوكي، يعني الكود ده هيتشال كله، هيكتب بداله 2 أو 3 أو 4 كل مرة على حسب مزاجه. اوكي، عايزين بقى بعد ما نخلص يعمل لنا ريتيرن للقيمة الجديدة بعد ما اتغيرت، بعد ما بقت رقم عشوائي. محتاجين نعمل ريتيرن دايس فيس اللي هو غيرنا قيمته. هيعمل لنا ايرور عشان احنا مخلينه فويد، لا احنا هنخليه يرجع انت. اوكي، فاحنا كده عملنا فانكشن كل اللي بتعمله ان انا لما هستدعيها هتخلي لي الفاريبل اللي عندي ده قيمته تتغير. بدل ما كان 1 هتخليه اي رقم عشوائي احنا ما نعرفوش. يعني احنا عندنا هنا فاريبل عادي هو برقم 1. لو احنا سكتنا على كده واستخدمناه تحت، استخدمنا الصورة بتاعته اهي، كان كل مرة هيتعرض 1 ومفيش حاجة تانية. لكن لما ندوس على الزرار عايزين نستخدم ميثود اللي هي اهي نستخدمها دلوقتي، كل اللي بتعمله ان هي تغير الرقم اللي موجود هنا. تمام، احنا كل ده بنغير الرقم، ما غيرناش الصورة لسه. فهنجرب الأول.
جوه الاليفيتد بوتوم عند اون بريست اللي احنا سايبينها فاضيه، هنخلي كل مره ندوس فيها على البوتوم هنخليه يعمل الميثود اللي اسمها رول اللي احنا كاتبينها فوق. اوكي، هندوس سيمي كولون. فالمفروض ان الميثود اللي اسمها رول دي اللي احنا عملناها ممكن نخليها بتتكتب بحرف سمول، لان الميثود بتتكتب باول حرف سمول. اللي هي هتعمله ان هي هتغير القيمه بتاعه الدايس فيس. هي هترجع قيمه تمام، بس احنا ما مسكناهاش، احنا مش هنمسك القيمه دي، خليه بس يعمل يعني هيخليه بس يعمل الميثود اللي اسمها رول، او هيخليه يغير القيمه بتاعه الفاريبل ده اللي هو بواحد اللي هو الديفولت. كل مره هيبقى برقم مختلف. طب انا بقى عايزه امسك الرقم المختلف ده واغير بالصوره. احنا لو واخدين بالنا احنا الصور عندنا كلها مترتبه بالارقام بتاعتها فيس 1 فيس 2. طب انا ممكن اجي هنا بدل فيس 1 دي امسح 1 واعمل الدولار ساين واختار دايس فيس. ده معناه ان كل مره هو هيجي يحط الايمج دي هنا عندي هيروح للصوره اللي بالرقم العشوائي اللي هو اوريدي هيتغير لما احنا نعمل رول واحده واحده. الشكل ده معناه ايه؟ لو احنا قريناه واحده واحده هنلاقي ان هو فولدر اسمه images جواه صوره اسمها فيس ورقم مجهول دوت بي ان جي. طب خلينا نروح نشوف ايه الدايس فيس ده، لان هو واحد تمام. يبقى اول ما الجهاز هيتعرض، اول ما الجهاز هيفتح هيعرض صوره اللي هي فيس 1. اوكي، هيشيل كل ده وهيكتب بداله 1 ان هو هيروح يلاقيها اوريدي 1 تمام. بعد كده لما اروح ادوس على الاليفيتد بوتوم احنا فين؟ لما اروح ادوس على الاليفيتد بوتوم هيروح عامل لي رول دي. طب بتعمل ايه؟ دي ميثود بتعمل مجموعه عمليات. خلينا نروح نشوف هي بتعمل ايه. هلاقي ان هي بتغير لي القيمه بتاعه الدايس فيس، هتخليه رقم عشوائي من 1 ل6. اوكي حلو ماشي تمام، غيرت لي القيمه. فالمفروض بقى ان الصوره اللي تظهر هنا دي تتغير وتتعرض لي بفيس بقى رقم اللي هو الدايس فيس الجديد اللي هو هيكون رقم عشوائي. طب ازاي هيتغير؟ ما ينفعش اغيره كده، انا لازم اخلي الكلاس اللي انا فيه اصلا يكون stateful، يكون قابل للتغيير. خليني اعمل له convert to stateful widget زي ما عرفنا. وما انساش ان انا لازم اعمل set state يعني لما اعمل الكود ده غير لي اللي معروض على الشاشه. فانا لما بدوس على on pressed بعمل رول، لا خليها اخدها كت واكتب set state زي ما عملنا في الابلكيشن اللي فات. جوه الست ستيت بكتب رول تمام، اللي هو خلي النرد ده يلف او يتعمل له تغيير، ولما يتعمل له تغيير انت بقى ايه غير لي اللي هيتعرض على الشاشه. خلينا نعمل سيف. هي خطوات كتير بس لو رجعنا عليها واحده واحده هنلاقيها سهله. خلينا بقى نجرب ان احنا دلوقتي نعمل رول. لو دوسنا هلاقيه بيغير لي اهو. ممكن ادوس تاني، ممكن ادوس مره كمان هلاقيه عرض لي 5. كل مره بيعرض رقم عشوائي حرفيا انا معرفش هو ايه. ممكن الرقم يتكرر لان هو ممكن يبقى نفس رقم عشوائي عادي، ممكن ما يتكررش. فانا هو عمال بجرب عمال بيعرض لي ارقام عشوائيه جدا تمام، وكلها من الصور اللي احنا حطيناها عندنا في البروجكت. بس فانا كده خلصت النهارده، اتمنى تكونوا فهمتوا الشرح وما كانش صعب او تقيل او كده. لو في حد وقف مع اي حاجه في حاجه ما استصعبها ما قدرش يفهمها كويس ممكن تتواصلوا معايا في اي وقت، وممكن تراجعوا السيشن جزئية تاني لو في حاجة مش مفهومة. ممكن مع التكرار تقدروا تفهموا أحسن.